لا تخلطوا بين عمر وبين معاوية. بعض أهل السنة نكاية في الشيعة، وقلت هذا مرة، يجمع معاوية وعمر في سياق واحد. نحن نوالي عمر نوالي معاوية. لا والله العظيم، نوالي عمر ونتبرأ إلى الله من معاوية. سأقوله بشكل واضح، لأن النبي دلنا على التبرئة منه، قال انتبهوا، هذا ملك سيفسد خلافة أمتي، سيفسد ديني، وقد فسد الإسلام. وسأحكي لكم بالتفصيل حتى يعلم بعض الذين يتساءلون لماذا كانت البداية مع معاوية بن أمية. إيش عمل معاوية؟ إيش عمل معاوية؟ أولا، طبعا كل جملة تحتاج إلى وقت طويل لتفصيلها، لكن نجتزئ بالإشارات والإيقاظات والإلماعات السريعة أيها الإخوة. معاوية كان باغيا، بل كان رأس وإمام البغاة. تواتر عن رسول الله والحديث في الصحيحين، وحكى جماعة من الأئمة تواتره أنه قال عمار بن ياسر: تقتله الفئة الباغية، يدعوهم إلى الجنة ويدعونه إلى النار. فالسؤال: من الذي قتل عمارا؟ جيش معاوية. وأول رأس قطعت في الإسلام أيها الإخوة من المسلمين، رأس مسلم، رأس عمار بن ياسر. نعم. طبعا أنا أقول لإخواني الذين يتساءلون: عليكم أن تقرأوا أولا، وقبل أن تحكموا على الكلام وكلام أمثالي، وهم بالألوف الذين يتحدثون حديثي بفضل الله، من نبهاء العلماء والمفكرين بالألوف عبر التاريخ، من كبار الأئمة والحفاظ أيضا. سأذكر نبذة قصيرة عن بعضهم أيها الإخوة، عن مواقفهم. عليكم أن تقرأوا أولا، إياك أن تغترك هذه الجرثومة الفاسدة، جرثومة التقديس، تقديس غير المقدس. اقرأ وتعلم، ثم ابدأ ناقش وتكلم. لا تعجل، لا تعجل بالنقد، ولا تلوح بمنشطات عريضة لا تغني ولا تسمن من جوع. تعلم في الأول، تعلم، اقرأ، خذ الأمور بجد لكي تفهم الذي حدث، لكي يمكنك أيضا أن تنكر ما يحدث الآن بشكل واضح وعلى بصيرة وبينة، وأنت واع مالك لأمر نفسك وعقلك ورشدك. هكذا. من الذي قتله؟ معاوية، جيش معاوية. فصدق أنهم هم البغاة. واضح، لا يمكن أن يكون البغي الإمام علي الذي دان له العالم الإسلامي كله إلا بلاد الشام في رأسها معاوية. أبى. بحجة ماذا؟ بحجة المطالبة بدم عثمان. ما الثمن؟ 70,000 من الصحابة والتابعين وأبنائهم ماتوا في معركة صفين في السنة 36 للهجرة. احفظوا الرقم: 70,000، وقيل أكثر من ذلك. 70,000 ذبحوا في المعارك من أجل أن معاوية يصبح خليفة، في رأسه موال اسمه الخلافة. لن أدين لعلي بن أبي طالب، يكره عليا ويكره أهله، يكره أصله وفصله. سأثبت هذا بما في الصحيح في مسلم وغير مسلم. والثمن ماذا يا معاوية؟ 70,000. 70,000 رجل ذبحوا في معركة صفين وحدها. انتبهوا، طبعا الثمن يمتد إلى اليوم على فكرة، ما نحن فيه هذا الثمن دفعناه لطموحات معاوية الحقيرة. هذه طموحات حقيرة جدا جدا. لعنة الله على السلطان، لعنة الله على الكرسي، لعنة الله على كل مجد إذا تأدى إلى قتل امرئ واحد بغير حق، مش لقتل 70,000 من الصحابة والتابعين. ولا يطرف له جفن لمعاوية، مبسوط على حاله جدا، هو متجلى على حاله أنه غلب علي بطريقة أو بأخرى في الأخير وصار هو الخليفة. واحد يقول لي: لا لا يا أخي، لا تظلم معاوية، معاوية مجتهد مأجور. أي فكر بهذه العقلية، ما شاء الله عليك. وسوف تأتيني ب100 نقل عن العلماء أعرف هذا، قرأناه ونحن صغار أطفال، نعرف هذا. مجتهد مأجور ما شاء الله. النبي يقول فئة البغاة، وفي الحديث الذي صححه ابن حجر في تلخيص الحبير: أمرت بقتال الناكثين والقاسطين والمارقين. الإمام علي يقول، وصححه ابن حجر في تلخيص الحبير: أمرت بقتال الناكثين والقاسطين الظلمة. معاوية وأهل الشام الذين كانوا معه، طبعا لا نقطع في أهل الشام، نحن من أهل الشام، لكن الذين كانوا معه وملأوه على ظلمه وبغيه وفجوره. والمارقين الخوارج، والناكثين طلحة والزبير وعائشة، لكن هؤلاء اجتهدوا وأخطأوا، مش معاوية ومش الخوارج الجهلة. وهذا ما حدث، لا إله إلا الله. إذن إمام الفئة الباغية معاوية أراد أن يدلس على الناس وقال: أنا لم أقتله، قتله الذي أخرجه. قال علي قال قتله، فقال لهم علي: إذا كنت أنا أخرجته وخرج معي يقاتل معي على الحق، يقاتل مع إمام الزمان يا أخي، مع صاحب البيعة الشرعية. النبي قال: من أتاكم وأمركم جميع على رجل يريد أن يشق عصاكم فاضربوا عنقه كائنا من كان. والإمام كان عليا. لا، معاوية مش عاجبه،
لكن سؤال واحد أقول فقط لإخواني وللمتشككين: